السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كنتمنى يا ربي كاملين تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، كيف وعدتكم انني غادي نشارك معكم هاد ال forum encastré ديال بيم. كانوا جابوه تقريبا وقع شي 6 شهور دابا يمكن، الا ما خفت نكذب ما بقيتش عاقلة بالضبط. المهم انا ملي كانوا جابوه خديتو، بزاف ديال الناس ما نصحونيش به، قالوا لي ال inox ديالو ما زوينش، هادي غتضيعي فيه، صبري خدي شي حاجة اخرى. انا كان عندي الاخر اللي عقلته في الفيديوهات ديال القدام، واخا كاع تمسحوا الفيديوهات، كان عندي واحد ديال 4 الريوسه كان ديال الطالين، الصراحة كان ال inox ديالو شي حاجة واعرة. خديت هذا، غادي نشارك معكم كلشي، الثمن ديالو، داكشي اللي فيه زوين وداكشي اللي فيه خير. انا كتجربتي راه تقريبا دابا راه شي 7 شهور باش خديته ولا 6 شهور، المهم واحد المدة باش خديته دابا، ما بقيتش عاقلة على الشهر بالضبط. انا نبلاصي الكاميرا ونهضر معكم البنات. كيف قلت لكم البنات تقريبا شي شهر دابا باش قلت لكم شي شهر، شي 7 شهور هكا باش خديته، يعني مده طويلة دابا خدمت به. انا ما بقيتش عاقلة على la date exacte، ولكن المهم تقريبا واحد المدة كثيرة وانا جربته. صراحة ال inox ديالو زوين، هو ماشي inox لي بحال مثلا بحال هذاك ديال الطاليان اللي كان عندي، هو inox ديالو زوين، اي حاجة كتبغي المحافظة. غنشارك معكم واحد الخطا كنت درته في العيد الاضحى. كنت درت هنا شوية، حطيت الفاخر تشعل فيه العافية وطاح ليا، حيت كنت دايرة طروفه هكا صغار وبحال تفرتو وطاحوا لي هنا وحرقوه ليا، كان من هنا تحرق. درت les produits، ما خليت ما درتش ما حيدتش، ولكن مع المدة حيد. ها نتوما كيف كتشوفوا دابا ما بقى والو، حيد ما بقاش. يعني النصيحة اللي بغيت ننصحكم، الا بغيتو ديروا طاجين، بغيتو تشوفوا فلفله، بغيتو ديروا الفاخر يشعل، ديروا هنا papier aluminium تتشويو تديروا داكشي اللي بغيتو عاد حيدو، حيت هداكشي السخون ملي كيطيح هنا سواء ما بحال كيطيبو بحال كيكحال. حاجة اخرى عاوتاني، انا كنت عاشقه 5 الكوانن، يعني كان عندي ديال 4 الكوانن، قلت والو مولطا قلت لي بغيت ديال 5، كانوا عاجبيني. كان كيسحب ليا باللي هاد الوسطاني غادي نستعملو بزاف وهادي، ولكن للاسف ما هداكشي اللي كنت قالتها لي اختي، قالت لي بلا ما تاخذي ديال 5 غير كيشد البلاصة، ننصحك بديال 4. قلت لها لا انا بغيت 5، قلت لها بعض المرات كيكون عندك الضياف وهادي، ولكن ملي خديته لقيت هضرتها هي اللي كاينه، بان هاد الوسطاني الصراحة الا درتي شي حاجة هنا كتزاحمك، ما كتقدريش تستعملي هاد الفرن وهاد الفرن، يعني خاص تكون شي حاجة صغيرة اللي بغيتي ديريها هنا، او تكون كبيرة وهنا ديري شي حاجة صغيرة. يعني هذا استعمال اللي كنستعملو استعمال قليل بزاف، ماشي كنستعملو ديما، واكثريه كنستعمل هذا وهذا. يعني انا كنصيحه بغيتو تاخذوا خذوا ديال 4 الريوسه عملي وغادي تستعملوهم كاملين. دابا انا تقريبا كنستعمل غير 4، وهذا غير شاد ليا بلاصة هكاك، ما عرفتش نقدر شي نهار نستعملو الله اعلم، ولكن انا دابا حاليا ما كنستعملوش، كنستعمل غير الريوسه الاخرين. حاجة اخرى، هاد البوطونات البنات راه بلاستيك، ردوا ليهم البال. انا واحد النهار كنت كندير في المسمن، حطيت المقله، ما بقيتش عاقلة فين حطيتها بالضبط، يمكن حطيتها هنا والله ما عقلت، حيت هذا حولت الراس، قلت لكم داب ليا من هنا، قاستو المقله. دابا عاد تفكرت كنت حاطه المقله هنا وهذا الراس كان هنا، حيت داك النهار حيدتهم باش غسلت تحت منهم وقلبتهم من هنا. دابا انا نوريكم، ها هو شتو جاب الله عقت قبل. ردوا معاهم البال، يعني مش بغيتو ديروا المقله حاولوا ديروها في هاد البلايص اللي بعاد على هاد الازرار باش ما يذوبوش ليكم. هذا ديما كيتعكس هاد الكبير. المهم البنات ها هو العافية ديالو زوينة كيف كتشوفوا، العافية ديالو فنه، ال inox ديالو واخا عيان زوين، غير ما تبغيو تحكوه ما ديروش ليه حلفه الحرشه، ديروا غير حلفه رطبه باش ما تجرحوش. حافظوا عليه. اي حاجة كتبغي المحافظه. انا كنصيحه مقارنة بالثمن ديالو فهو زوين، خديناه ب20. في المحلات التجارية كيكونوا دايرين 30 35 على حساب la marque، كيفاش اينا la marque. المهم انا بالنسبة ليا كثمن ديالو، وكان زعما جربته ماشي يلا واخداه شهر ولا شهرين، يعني جربته مده اللي هي طويله. صراحة زوين بزاف بزاف، كنصحكم الا جابوهم في بيم خذوهم. كاين واحد الماركة اخرى نفس هاد الماركة نيت، غير هي فيها غير ربعه وفيها راس هذا ديال الضوء، هذيك ما نصحكمش بها، ما زوينش، وكاع الناس اللي خداوه ما نجحش معاهم. والله ذاك النهار في واحد الجوطيه اللي عندنا حنايا في المدينة اللي انا ساكنة فيها، لقيتو حاطينهم هكا كيتباعوا حاطوا واحد كيبيعوا في الماكرو. صراحة ما نصحكمش بديال ربعه الريوسه، قولي غير ديال ثلاثة وواحد بالضو، ما زوينش. شي ناس خداوهم ما صدقش ليهم. انا بعدا كتجربة ديالي انا عجبني، ثمنه 20,000 راه مزيانه. واي حاجة كتبغي الحفاظ، يعني حافظوا على الحاجة باش تدوم لكم واحد المدة اللي هي طويلة، باش نتوما الواحد يقتصد، كل ما لقى اقتصد يقتصد، وفي نفس الوقت يحافظ. الحفاظ هو اللي كيخلي الحاجة انها تدوم عندك واحد المدة اللي هي طويلة. المهم البنات، هذا هو الفيديو ديال اليوم، فيديو صغير وبسيط، وبغيت نشارك معكم حتى واحد القضية بالنسبة للبرمه والكسكاس. بزاف ديال الناس كيتخوفوا منها، كيقول لك واش غتصدق ما تصدقش. انا تقريبا خديتها عامين دابا، صدقت ليا غزاله، بلاتي نجبدها لكم. كيف قلت لكم البنات، انا خديتها تقريبا شي عامين دابا باش خديتها، او اكثر من عامين. صراحة صدقت غزاله فنه، inox ديالها ما صدات ما حتى شي حاجة. انا حركتها هنا واحد النهار، كتمشي على البوطه وحطيتها بحال هكا، حطيتها بحال هذا الشكل وهي تحرق ليا، واخا حكيتها ما خرجتش، ولكن ماشي مشكل. المهم ما تصديش، هو اهم حاجة هو الصدى. كنخافوا حنايا من الصدى، كناخذ الحاجة غالية في الاخر كتصدي لينا. كيف كتشوفوا تقريبا راه اكثر من عامين وهي عندي، غزاله غزاله. هذا كيكون ماشي inox، هذا اللي كيكون تحت، هذه خاصة واحد الحكة. المهم البنات، ها حيت انا ما كنتش معوله باغا ما ندير لكم هذا الفيديو عليها. ها هي la marque ديالها، ما غتبانش. المهم البنات، انا لقيت راسي دايرة هذا الفيديو على المنتوج ديال بيم، قلت نشارك معكم حتى تجربتي مع هاد البرمة والكسكاس. ولا بانت لكم جابوها في بيم غير خذوها، صراحة راه زوينة، يعني ما كتصدي ما والو، طيابها زوين، ما كتحركش، الصراحة كنصحكم بها. المهم البنات، كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، كنتمنى انه يكون نال الاعجاب ديالكم، وبطبيعة الحال اذا عجبكم الفيديو ما تنسونيش من لايكات و partage مع الاصدقاء والاحباب، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.